اليوم رح نجيب مستثمر حقيقي ونقنعه يحط فلوس في شركة أخوي الصغير عيسى. واللي ما بيعرف عيسى بنى برنامج حقيقي بس بأسبوع واحد باستخدام الذكاء الاصطناعي، وقدر يجيب عليه 100 مستخدم. وحسب التحدي اللي بيننا لازم أجيب له المستثمر اللي هو اختاره، اللي هو أمجد مسعد، المدير التنفيذي تاع ريبلت، نفس منصة AI اللي عيسى استخدمها عشان يبني التطبيق تاعه. وطبعا حاولت أروح على مؤتمر عشان ألتقي بأمجد، طلع بس جاي افتراضيا. بعد آخر فيديو نزلناه حسابات أمجد مسعد فجرت على السوشيال ميديا. هذا أنا رسمته بالمناسبة. كيف الرسمة؟ كل مكان تعليقات عني، حتى البودكاستات تاعته على يوتيوب كلها تعليقات عني صار. ومع انكم ما قصرتوا وجد شكرا، بس للأسف ما رد. مئات الآلاف من الناس هجمت عليه على السوشيال ميديا وما رد. كيف؟ وبعديها بلشت أجرب طرق ثانية. طيب عم بتواصل مع هذا الزلمة على الإيميل، وحكى لي إنه بيقدر يشبكني في أمجد لأنه كان يعرفه من أيام المدرسة، بس طلب مني $1000 مقابل إنه يساعدني. $1000؟ شو $1000؟ هذا غبي. بس على الفاضي، كلهم بلشوا يفشلوا واحدة بعد الثانية. اوكي، قدرت احصل موعد مع ابراهيم مسعد اللي بيكون ابن عمه لامجد مسعد. هيني في الكول عم بستناه، هلا رح يجي في اي لحظة. هم كل عائلة المسعد مشغولين. والله يا عيسى ولا عارف اوصل له، يعني جربت كل الطرق مو ظابطة. مشكلتك شو مشكلة؟ طب شوف مستثمر تاني غيره. بدي امجد مسعد. طب ايش؟ ايش بدك اعمل؟ مش عارف اوصل له. سافر عنده. عيسى ما حسافر. وهيك انطلقت باتجاه سان فرانسيسكو. تعرف لما تسافر ويطلع اللي جنبك من النوع اللي بيحكي كثير؟ ولو انها رحلة قصيرة كان عادي، بس المشكلة هاي الرحلة من النوع الطويل. الرحلة كان مدتها 20 ساعة، والحمد لله بعد 18 ساعة تقريبا الوضع هدي. وهيك بنكون وصلنا على سان فرانسيسكو. وصلت امبارح بالليل، وزي ما انتم شايفين غرفة الفندق متفجرة. وبعد بحث قوي جدا لقيت مكتب ريبلت. بحثت على جوجل مابس. هيك سهل الموضوع. طلع المكتب مش هون في المدينة، طلع في منطقة معروفة بسيليكون فالي، اللي تعتبر أهم عاصمة تكنولوجية وابتكارية في العالم. أغلب الشركات المهمة اللي نستخدمها بحياتنا اليومية أجت من هون. منطقة صغيرة في الخريطة لكن اقتصادها أكبر من اقتصاد اليابان وفرنسا وكثير بلدان ثانية، ومقر ريبلت هناك. اللي حنعمله اليوم إنه رح نروح على ريبلت وندخل عند أمجد مسعد على طول. بعرفش كيف. رح ندبر حالنا، رح نروح ندور عليه ورح نمسكه ونحكي معه. بس هل الموضوع رح يكون بهاي السهولة؟ بالآخر هاي الشركة قيمتها فوق $3 مليار. ما حنعرف إلا لو نجرب. وهيك انطلقنا باتجاه ريبلت. وكوننا في عاصمة الابتكار لاحظت شغلتين. أول شيء الشارع كان مليان إعلانات لشركات ناشئة. ثاني إشي السيارة ما كان فيها سواق. إيش فيه؟ المفروض إنه العمارة هاي اللي جنبي هون هي عمارة ريبلت. وبس حاب أحكيكم إنه الزلمة هذاك اللي كان معي بالطيارة هو مش شخص عشوائي، هو صاحبي. يلا نروح على ريبلت ونروح نحكي مع أمجد. وعطول دخلنا المبنى باتجاه المكتب اللي سافرنا عشانه. Hello. Yes. We just want to see أمجد مسعد. Do you have an appointment? توقعت الأمور تكون أبسط من هيك. You do have to have an appointment to come inside, so you have to make an appointment first. All right? We can't just come in and... You can now. Sorry. Okay. We're Jordanians, and Amjad is from Jordan as well. We flew So from you gotta have an Jordan. appointment. I'm sorry. Have a good day. Thanks. واضح إنه الطريقة التقليدية ما راح تزبط، بس حمزة كان عنده فكرة. بتذكر الفيديوهات اللي بس كانوا بيدخلوا بسلم او بيدخلوا بلسه او شيء، وكان عندهم سوشيال اكسبيرمنت بيدخلوا اي مكان. شو استنى، مش فاهم شو بتحكي انت؟ وكل اللي علينا نعمله هلا نستنى واحد من موظفين ريبلت يدخل
وندخل وراء المكتب. إشي ممكن يعتبر جريمة، بس بالآخر لازم أوفي بوعدي لأخوي. هيدا الرجل مشهورة. والله الشركة كبيرة برو، والله كبيرة. وهيك صرنا مستعدين نلتقي في أمجد. اسمع في أشياء هون زاكية. والله هذا شو هاد حط الكمبيوتر يا زلمة هون، مش فاهم. هدفنا نقنع الموظفين إنه إحنا جد عمال صيانة عشان نكسب وقت قبل ما ننكشف وندور في كل مكان. فيكسينج. أحمد في كاس القهوة. لا مش حنسرق. بدنا نصحصح. برو احنا ما بنسرق، احنا يا جماعة صحيح عم نعمل اشي بس احنا طلع. والله هذا لي مصلحة فيه. يا عمي الدلال ده بس ليه العصير هيك لونه ابيض؟ بس الموضوع طلع كثير أصعب مما تخيلنا. اسمع مو فاهم، المكان كبير. اسمع هيدا توقع، دير بالك. وما ضل مكان إلا دورنا فيه، حتى غرف الاجتماع. Sorry. We're working here. Yes, construction. Building. وكل إشي كان ماشي تمام لحد ما واحد من الموظفين شك فينا. Hey. Hi. الواضح إنه واحد من إدارة ريبلت، فهاي فرصتنا نخليه يوصلنا بأمجد. We're actually construction workers. We're here, you know, the new furniture plan. But we need to take approval from Amjad on something very urgent. Oh, For the new meeting room. Yeah, the new meeting room. You guys are working on the new meeting room. What are you working on in there? The chairs. Yeah, we need to improve on the chairs. You need to improve the chairs. I thought you were construction workers, not carpenters or. بس للأسف ما كنا مستعدين لهذا النقاش، فالواضح إنه كلامنا أثار Who شك. let you guys in here? We have an appointment. Appointment with who? It's really urgent. Yeah, we need to meet. Amjad might fire you for this. You might fire me for this. You Yeah, guys you should need be to- in here. You guys got to get out of here. أوكي جبنا العيد. I'm taking you guys out. Come on, let's go. انطردنا. بس أنا ما كنت حستسلم بهاي السهولة. شو وين دخلت؟ شو هاد؟ Oh shit. You guys can't be in here. Come on, we got to get out of here. ما بعرف إذا انتبهتوا، بس هذا زلمة صار يضحك. أتوقع شافنا هبايل، كشفنا. والله كنا نحن نهرب بصراحة. ويمكن بدون ما نعرف قدرنا نخليه يتعاطف معنا، لأنه إحنا طالعين حكى هاي الشغلة. Maybe you could wait outside here. Maybe you'll catch Amjad. Oh, he will come tonight. I said maybe if you wait outside here, you'll catch him on the way out. Yeah. Oh, okay. Perfect. Thank you. اسمع شكله أمجد طيب يلا. شكل نضل نستنى تحت لحد ما يطلع. ماشي يلا. وصفت اللعبة لعبة انتظار فقط. طيب اللي حنعمله هلا، هاي باب العمارة اللي فيها ريبلت، بدنا نضلنا نستنى هون لحد ما نلاقي أمجد مسعد. راح نضل نستنى لحد ما نلاقي، إن شاء الله يقعد أسبوع. Can we make a deal? We're running out of time. وهيك بدأت عملية الانتظار. And you can turn the sun away, wrap the moon in night. If we can do what we do best, we're nocturnal light. اوكي الوقت صار كثير متأخر، لهلا أمجد ما طلع. الشوارع حرفيا عم تصير فاضية، طلع يا دوب في سيارات. هل حنستسلم؟ طبعا لا. اوكي وصينا على هناك. يلا. معقول حننام هون يا زلمة في الشارع؟ Experience homeless. ننام San بالشارع. Francisco. حننام بالشارع. ممكن تشوفوا إنه فكرة إني أنام بالشارع ما كانت سهلة علي. وين احنا وصلنا؟ هاي بالأخير أول مرة أتشرد بحياتي، بس واضح إنه حمزة متعود على الموضوع. عيسى طلع شو عم نعمل بسببك. حرفيا ما حد استغرب من فكرة إنه إحنا نايمين بالشارع، الإشي بالنسبة لهم هون طبيعي جدا. الدنيا برد كثير، الأرض برد، فالموضوع صعب. في منتصف الليل في واحد كثير شكله مشكوك فيه مر، والموضوع كثير خوفنا، ليش ما سرق الموبايل؟ حسه حيسرق الموبايل صح؟ فحطينا الموبايل أقرب علينا. My conclusion is that it's all a lie. وبعد ما تقريبا فقدنا الأمل،
حمزة ايش فيك؟ اجاني مسج من امجد. وما كان أي مسج، أمجد عزمنا عنده على المكتب. الإشي اللي كنت بتمنى يصير صار. اخيرا رد يا جماعة، مو معقول، كثير تعبت. موعدنا بكرة مع امجد هون في نفس العمارة هاي الساعة 2 الظهر. يلا خلاص يلا تعال نروح ناخذ فندق. قدرنا نحصل ميتنج مع امجد مسعد. عن جد؟ كيف؟ يعني عملنا شوية شغلات بعد ان شاء الله الميتنج حيكون اليوم الساعة 2 بتوقيت سان فرانسيسكو. عندك بتكون الساعة 1 بالليل، 1 الفجر. بفكر اخليك انت تعمل معاه كول تحكي له عن الاب تاعتك. لا اتوقع رح حاضر يعني مدرسة بكره. طب لا ايسم، ما هو لازم يعني جبت اللي قاعدة مع امجد عشانك. يعني مدرسة يعني امتحانات مش يعني مستحيل الاول. يعني انا لازم احكي له عن الاب تاعتك. ليش لا؟ جد عيسى. وهيك مهمتي صارت 1000 مرة أصعب، ومسؤولية إنه عيسى يقدر ياخذ الاستثمار وينجح صارت كلها علي. فبدون ما نطول كثير يلا نلتقي بأمجد. هلو هلا كيف حالك؟ تفضل. اعرفكم على امجد مسعد، ملك الاي اي. شوي الوصول لك صعب كان. ليش صعب؟ عادي، عيني موجود. والله امجد شكرا اول شيء انك عزمتنا هون. اهلا وسهلا، قصتكم رهيبه صراحه. يعني انا اول ما سمعت عنها I was so impressed. بس قبل ما نعرض الفكرة عليه، أمجد حاب يعملنا جولة في الشركة. شو رايك اخذكم تور؟ اوكي تفضلوا. هذول بوسترز اللي عندنا دريم ميك شيب، كل شيء برابلت هو عن البناء. we're all about the builders. شباب زي عيسى هذول يعني اللي we celebrate. هاي صراحة شيء رهيب. عملنا بارتنرشيب مع شركة اسمها اندن لابس، وحطوا بيسكلي اي اي على الفندنج ماشين، بتقدر تحكي معه عن طريق رابلت وبتقدر تتناقش معه. والله انا بدي بروتين شيك، ولو شو نوع البروتين شيك بدي هذا، قديش ممكن تدفع، بتصير ايش بحكي معك. بتصير تحكي معه، بتصير تفاصل معه. ممكن تقلل السعر وترفعه. ممكن تقلل السعر، ممكن ترفع. جد؟ طبعا الشباب الاردنيه اللي هون دائما بخلي الفندنج ماشين تفلس. بنصب على الفندنج ماشين. هون وين اغلب الناس بيشتغلوا هون، الانجينيرز والديزاينرز ما شاء الله كثير ناس. بس هلا يعني عطله هلا، فيعني اخف الناس بالعاده لسه اكثر. ايه فان انت نوي كيف حالك؟ هلا والله. طب عرفنا عن حالك، شو اسمك؟ فارس. انا فارس. هلا والله. انا اخو لامجد. انت شغال هون واسطة. في شاكر كمان صح؟ ايه في شاكر ابن خالتي. حلو والله، عندك فانز هون. اسمع جدا دي 10 مليون مش كذب. غريب انا بعرفش عنك انا. So this is like a small cafeteria. We have another kitchen. سؤال، موظفين ريبلت باخذوا اكل على كيفهم خلاص؟ اكل على كيفهم. اهم شيء شوف الناس هون بندفع لها كثير لدرجه انه الاكل مش مهم، يعني الشغلات هاي البسيطه انه والله صراحه انا بصراحه هاي اوريدي جربتها لما اجيت اتجسس عليكم. جيم هاي جوجيتسو مات. في جيم جوا الشركه، لانه العقل السليم في الجسم السليم 100%. الشركة فيها كمية ضخمة من غرف الاجتماعات. كل ميتينج روم بنسميها على اسم شخص قدم إشي لعالم الكمبيوتر ساينس، مثلا مارك اندريسن عمل أول ويب براوزر. هون كمان مكاتب موظفين، بس هون حاطين جماعة السيلز والماركتينج والأشياء اللي مش برمجة حاطينهم لحال لأنهم بيعملوا دوشة. هون بنعمل دينرز، لانش، جمعات. ناكل هون في من اللانش. عندنا شيف بيجي شيف وبطبخ. بيجي شيف بطبخ، بيعمل حلال كمان. حلال بيجي شيف بطبخ نايس، بيعرف يعمل منسف وهيك شغلات. والله فخم صراحة. رجعنا عند الدراجة لفينا.
طيب هلا بدي اقعد معك في الميتنج روم، في وحده عجبتني بدي احكي لك عن البزنس تاع عيسى اخوي. يلا I'm excited. انا سمعت عنه شوي بس حاب اعرف اكثر. وهيك اجى وقت الاشي اللي كلنا بنستناه، لازم نقنعه يستثمر او نكون سافرنا على الفاضي. اوكي امجد، حاب اعرفك على حيدر. ليه اسمه حيدر؟ عشان رايمز مع ليتر اتوقع هيك. وعلى طول بلشت احكي عن التطبيق تاع عيسى واشرح الخاصيات تاعته. اللي حضروا الفيديو الماضي على قناتي بيعرفوا كل شيء عن هذا التطبيق وشافوه بنبني، واللي ما حضروا راح اذكركم فيه في نهايه الفيديو عشان تروحوا تحضروه. حلو زي الجيم عاملها. فعملها جيميفايد هو. طيب فهلا هو حكى لي عندك ميتينج، فهو لحاله بيعرف بالاي اي انه ايش الاشي اللي هو بس بث الميتينج صح؟ انا حكيت له بدي اروح ميتينج بس حطيت له الدمبل تاع الجيم، طلع حكى لي related to meeting proof. نايس. والامور كانت كثير سلسه والواضح انه امجد عم بنعجب بالفكره. نفترض بدنا ننزل صوره ميتينج اشي من النت، حطينا ستوك ايمج لناس قاعده وبتضحك وهيك، خلينا نشوف شو بيعمل. نختبر عيسى لحد ما كل شيء بلش ينهار. مشيت عليه. التطبيق لازم ما يقبل ياخذ صور من النت، بس عند امجد صار يقبل عادي. والله عيسى فضحنا يا عيسى. ولما جربنا الصوره اللي لازم تنقبل، بجوز لازم تاخذ صوره جد يعني لحدا بكرسي زي اصورك انت؟ صورني. يعني انت هلا حرفيا احنا في ميتينج. يعني اذا ما زبطت الصوره ما انقبلت والتطبيق عم بفشل. شو هذا؟ منيت الارض تنشق وتبلعني. هلا عندكم يوزرز؟ في 250 يوزر. طب كيف مش ضابط يعني؟ في شكله في كتير باجز. الامور ابدا ما كانت ماشيه لصالحنا وشكلنا رح نفشل في المهمه. هلا شوف انت عارف يعني لازم عيسى لسه في البدايات وهو لسه صغير بتعلم، فممكن في البدايه لسه في شويه باجز. تخيل افرجيك الاشياء الثانيه. حاولت ابعد اهتمام امجد عن الاشياء الفاشله وافرجيه الخاصيات الثانيه في التطبيق. هلا الفكره كتير حلوه يعني، بس البزنس موديل بده شغل. البزنس موديل عباره عن تتوقع ان الناس ما تنجح، انت بدك اليوزرز تو فيل جود اباوت ذيم سيلفز. فانت لما اذا عم تعمل اب وانت بتعمل مصاري كل مهمه يفشلوا، فوقتها ممكن تعمل مصاري بشكل بطيء بس الناس ما حتحكي لاصحابها عنه. فور اكزامبل الظاهر انه ما اقتنع بفكره البرنامج وقاعد بجهزني عشان يحكي لي لا. بس الفكره البيس موجود، but I think it needs a lot of iteration for it to be big. إذا هذا حب يعمله عيسى يعني زور رهيب صراحه. هو يعني ما بيعرف يبرمج ابدا. لا والله كله يوزنج ريبلت. حتى هاي الجرافيكس صار ياخذ اشياء من ريبلت ويدخلها على فوتوشوب، يشيل الباك جراوند يرجعها زي هيك. والله it's very impressive صراحه. يعني انا يعني بشوف حالي وانا صغير بشباب زي عيسى، so I'd love to support him. ايش بتدوروا انتم؟ يعني صراحه يعني اني انفستمنت من طرفك to be amazing. يعني احنا صرنا في الاردن. اوكي قبل ما تعرفوا ايش اتفقنا مع امجد مسعد، بس بدي احكي لكم شغله. اتفقت مع شركه ريبلت انه نعطيكم اشي لمشاهدين هذا الفيديو اللي هو شهر اشتراك مجاني في ريبلت كور. كل اللي عليكم تعملوه تستخدموا هذا الكود جوا ريبلت. ويلا نفاجئ عيسى بنتيجه رحلتنا مع امجد مسعد. اوكي عيسى، زي ما انت بتعرف بعد اخر مكالمه حكيناها انا سافرت على امريكا، صحيح؟ رحت على سان فرانسيسكو على ريبلت، واسمع صار وقتها شويه شغلات عادي، ما صار شيء كثير. بعدين التقينا في امجد مسعد. اوكي هذا امجد مسعد ما شاء الله. بعدين عملنا لفه في الشركه، بعدين بلشت احكي له عن برنامجك. للاسف برنامجك طلع غبي. حكيت له اني عندي ميتينج وحطيت له صوره امجد نفسه، طلع لي احيانا بتصير مشاكل. بهدلنا عنده، صار يحكي لي شو هذا التخبيص. طلع علي عيسى معرق جد معرق. والله توترت. ندمت على اليوم اللي رحت فيه على امريكا. عيسى بلش يحكي لي انت لازم تعمل هيك، تحسن هيك، تحسن هيك، كذا كذا كذا. بعدين حكى انه بس والله صراحه عيسى عمل هذا في ريبلت وهيك وبعرفش برمجه. قلت له بعرفش برمجه. قلت له عيسى غبي بعرفش اوكي. هيك انه عجبه الديزاين شوي وهيك، وعجبه انه انت يعني شاب صغير هيك عمرك 15 بس ايش عندك هيك طموح وبدك تعمل شركه. اوكي. فحب يدعمك فاعطاك والله حلو. $2000. والله حلو. $10,000 investment
$10,000 credits. I think $10,000 credit هذا يعني start to grow it. We can hire people as well. مبسوط إنه شباب الأردن هلا عم بيستخدموا رابلت لأن أنا بلشته هناك. Great work. شكرا. اوكي. هاي ردة فعلك؟ قصة عيسى هي بس واحدة من القصص اللي بتثبت إنه اليوم أي حدا بيقدر يعمل شركة حتى لو ما عندك خبرة أو مهارات تقنية، وأنت كمان ممكن تكون زي عيسى. جرب ريبلت اليوم واستخدم كود أبو الرب عشان تاخد شهر مجانا في ريبلت كور. خوارزميات اليوتيوب تحكي إنه لازم تحضر الجزء الأول من هذا الفيديو، ليش ما تروح تحضر وتشوف أصلا كيف عيسى بنى هذا الإشي؟